ان الجميع وقف مع اللاعب الذي ظلم في هذا الموضوع، يبدأون بعملية التشويه. لاعب جاي لبطولة، شنو girlfriend، شنو اخته؟ هذه رؤية الاتحاد اللي انت نقلتها. اسمع لي، لا تقاطعني. اعذرني. لا تقاطعني. هاي مو لا رؤية تقاطعني. الاتحاد. رؤية الاتحاد. أبداً. رؤية والله. الاتحاد، واذا والله أنت مو حريص- رؤية الاتحاد. رؤية الاتحاد. انا حريص. رؤية دكتور. الاتحاد. انا حريص. حريص على المنتخب. حريص على المنتخب. ما تسوي سمعة اللاعب. احرص منك على المنتخب، اني احرص لا منك تقول دكتور. أحرص، لا تقول لا لا لا. لا تقول. اولا قلت من ما أسمح المعيب لك. من ما انا أسمح ايضا لك. ما اسمح لك. ما أسمح لك. ما اسمح ما لك. أسمح لك تقول. صل على دكتور. النبي، صل على إياك. النبي، صل على دكتور. النبي، صل على النبي. انا ما اسمح لك مثل هذا الكلام ابدا. هذا مو الاتحاد. مشكلتك. هذا مو الاتحاد. مشكلتك. ابدا. بس تشوهون اللاعبين. ابدا. حرام. ابدا. حرام. دكتور. حرام. اذا تحب تاخذ لايكات حرام. وتعليقات هذا على لايكات. حساب الوطن. هذا لايكات. ارجوك. أنا من العراق. أرجوك. انت ايش تحكي؟ أنت من العراق، أنت إيش نعم. تحكي؟ ابن العراق، إياك. نعم. اياك. ابن العراق، لا تزود علي، لا تزود علي عراقي. أنا ما أزود. انا عراقي واحب تفضل. العراق اكثر منك. تفضل استريح. باوع، لا تخاف، خليني احكي، خليني تفضل. اتكلم. تفضل. اياك أن تحكي. تفضل. اياك. صل على النبي. دكتور. انا احب إحنا العراق أمام- من العراق، انا ما لي علاقة بالاتحاد. احنا امام الجمهور، استريح. استريح استريح بس. هادي، عيب هذا الكلام. بس. عيب واحد يشوه دكتور. صورة لاعب. صل على النبي. دكتور. لاعب جاي لبطولة. دكتور. جاي لبطولة، رجاء اسكت. انت رجاء. قلت لك رجاء. عندك معلومة رجاء. ضيف. معلومة، احكي لك، قاطعني. بلا هاي الامور. احنا انت حكيت نص ساعة. دكتور. خليني اعطيني ربع ساعة. راح اعطيك ساعة والله نص ساعة العظيم. اعطيني، ما اريدك. وما قاطعك. تشويه. بس رجاء لا تقول.